كم زخمة خدنا قرص لزي سانو بتتبلو زلها خود زخول أكلا سلزلو أنا قابلك الله أنا لأنه ود حجري مش حواتي مش حوتاتي زود أقول إذا حجر زي أخولي يكونون حماسي نفسي نتي سكر مرب نعي حزب تقرأ كمان حوي إلي زخيل إيه نعي كابير ترى على إيه سرعة كدفن مسوز الدخورون ترى يوم أخله تعمل بزي زخيل أنا أوكي صبوتي زيادة زاري بكاسخا نزيوم قون خا أبقال سلنا عند بلوغن تردي كالو بشفان نقال سالنا عند بلو نهزب إيرترا بب قروب نداوسو فلاي نبا أبز صرف زي تتحيزكم هم دلهم دك حماسين أي زاربوني أي ملسوني من دابلكم تذكروهم دلهم نعامي تردي كالو حماسين أي كي يخبركا أقولك زي كي يخبركا سرعي كي يخبركا شامون تبيرات كي يخبركا سي أب إيرترا كنبري خلدي مولي كم حسابي يدبلك كالو سب نكتافا السخات تقصقص أي تقصقص نعمش سب نكنبر الله إيرترا دن تسرع لها نبل أزيوم سبات أزيوم انتاي قبرو له حجي نتسبسي كراح انت جيرومسي بكا عدنا كبدي من لسيم تقبرو دلو ببز تفلالي بوتاتات اندا تنكفو مالتي تردي كالو بلازي نازي نكفون بلك كالنا تردي كالو نكفوم نزيوم وي اي توكلون عنيهم إذ كحساب كاس حابب لك كالو أبزي كبابي حابب انت عايز زلخو يا ولي كسل انت يعني زيوم تسمعني تريني هاي كلها يوم أنا زندي لفه كوي نعرفني يوم دك أكلك زيسي نايدك عندهم ترى توسعات حتى يتجمع يري كان قطعي فرق بلو مزيت أمبلي كسكر يركو زر ندابر كابلو لا بقول لا تفرح أنت قصص يفرح كان إذا قص فرس بس قص أمسي يفرح كان والدي هذا تروي أتعرقي كنقرك معارك سلازي دكا كلوك زي أبزقتو مس دكا حماسين زلكم صلعي انتايو أنا أبز ميديا سلازي تعذبكو خمي هجي مولي ملي سلالو تاقم إلا ناتو ريتوي نعنا يوكلونا يمزيوم سبات زيوم أنا أقول لك أنه ميكي رح الحجي تسلم تايا مو أنتايا أنتايا تروي أنتايا أنا أقول لك أنه هو زيوم مسود حماسين يكون مسود سرايا يكون أنا إثرا مانم أينبرن أيكنبرن يخا أوكي مانم سليه بالليل يبلا كانوا مسجدهن مستي أبراسن زخوينو يتمس زخون يخون ولا حاول يخون كن كبري هون أنا أوكي إذا زربازي كاز بلا كذا له أنا يخوننو إيه you know أنت إلا كام سيري كوي رأي تبلد نمبر نموتات سي موتات اللي هو ميلك بك أموت سبز الزرب أم بكا نعي تركم زلوا يكونن أوكي سيلك عن ساقن أنت قال حساوي ما تقصي أي تتقص مو حنسب مولي حجي كورو من دحر صنيح كاتا عرق إليات يا فنجناي بيرات فنجركاتا تسقم الساعة حنسب نحن حساب كنبكا خلنا تردي كانوا نحن بحافشوين أنا علل لنا صباح نقول ما ود سرايدي ود قال ندحر مسيل ما نزاربلو تسقم يقولوا تردي كانوا نفسه متحات كسمعك يقولوا نحن نبل لنا هزبي اندات عرفكا وين دما كاب قال يوم جاكانو ندام ساخا مت خوايسي كترف على وين انا بلدلنا تردي كانوا درارسي حاجه سوو يبلو ميت ما تقولني ميت انا ما ردي غير انت تحزلو ما ردي وتروي ادي ماني انا فهمت حزلو حنسب بمو حنسب حجي درار حاجه سوو يبلو اتصارينا لنا ابلزا زي سمايدي نو حنسب يدبلك كده فوتره زي مانيشمو دبحال صقاي دبحال حدا سب يبلون سلازي دما بقى بحزب إيرترا طالع للصوت تردي كالو إيرتراين كوينهم كمان يفتولين هذا حسامو هذا نسخاري كون كان نوتشي سيخد مغنك صرفت نورك هذا داري كارد سبب اللي با انا عندي لك هذا داري كارد سبب هنسا هجي نو انتي يقول صنع مولي حسابي بالكماليت ورد هجي انت هادو مسيلكم دقا كلو زي ريل ندو قبر واسيلكم اتي اي تبلو انا تصلقوا سب تصلع كايدو نمسالي درتي نفي نما ما يفرعني تردي كانوا تصلع كان دحر كوينه مولي تصلع كايد بلكا واي اندا تصلع خيوس كم زكات الزارة واي انسرنت كازياك ترفالوا دقا قلت غيري الزارة فرطرت كنبلوينا فرطرت كنبلوينا هجرايو
نعم شنت ما شيء ናይ ውሽጦም ረኺበ እዮም ናይ ልቦም ረኺበ እዮም ረዲኩም ኣሎ ስለዚ ድማ እንታይ ትገብር ኣላ ኩላ ትፅሕፍ ኣላ ንሕና ይፀናኒና ንሕና ኣብታ ሃንጎሎም ዝተዓፀፈ ነዚኦም ዓዘማ እንዳበለ ክሓሚ ትረኽቡ ክሓሚ ትረኽቡ ኣንታ ሰቡት ኩኑ ኣነ ክነግረካ ፀልኦ ሰብ ፀላእካ ይበሎ እንታይ ፀላእኻ ምሳይ ክብለካ ድማ እሱ ካሓተካ ምእንቲ ሕጂ ንውጭው ክልቲኦም ንኣሽቱ ከይኮኑ ወይ መንእስያት ተትኾኑ እኮ ዓለሚን ከማ ምተቐበልካ እዩ እዚኦም ማዕር እዮም ብዕድመሲ ማዕር እዮም ማዕረ ውጭው እዮም እዚኦም ማዕረ ውጭው ብለካ ኣለኹ እዚኦም ተረዲካ ኣሎ ንደቂ ኣኩሎ ግዛይ ኣምላኮም እዮም እዚኦም ክልተ ዘረኣኹምሲ ንደቂ ኣኩሎ ግዛይ በቃ ኣምላኮም እዮም ሰብ ቤተ ክርስቲያን ንጎ ኸይዱ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ፅቡቕ ሕደርካኒ ብፅቡቕ ድማ ውዕለኒ ድብል እዚኦም ደቂ ኣኩሎ ግዛይ ድማ ኩሎም ኣይኮኑ ግን በቃ መብዛሕትኦም ሲ ኣያይ ድራር ዝነበረለይ ደለኻ ብኣኩሎ ግዛይ እንዳበልካ ትሰብከላ ደለኻ ክብርን መጎስን ንዓኻ እንዳበለ እዚ ኣብ እግሩ ዘስተንፍስ ኣብ ብርኩ ዘስተንፍስ መንእሰይ ንሓደ ጦጣ ዝመስል ንሓደ ከልቢ ዝመስል ሾጣጣ ርእሲ ዘለዎ ድራ ክሰግደሉ ትሪ ብጣዕሚ ይዝገርመካ ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ፀሎ ይብልናን በሉ ፀሎ ይብልና ናይ ንፃረፍኒና ድሕሪ በሉ ቃል ክትኣትውለኩም ኣብዚ ሚድያ ንሕና ፅልእና ምስ ኢሳያስ እዩ ምስ ህዝቢ ኣማሴን ኣይኮነን ኢልኩም ክትዛረቡ ክትክእሉ ኣለኩም ኣብዚ ግን ብቪድዮታትኩም እንዳተሃባኹም ኣይንረአኒና እንዳበልኩም ትዛረቡ ኣለኩም ህዝቢ ኣማሴን ድማ ፅልኡ የርእየኩም ኣሎ ሕጂ ቅድም ድሃን ንኣሽቱ ስለ ዝኾኑ እዮም መንእስያት ስለ ዝኾኑ እዮም እንዳተባሃለ ሕጂ ግን ብዓበይቲ ኣሕዋትኩም ይዘረባሉ ብኣቦታትኩም ይዘረባሉ እዚ ዘረባ እዚ ስለዚ እትዮም ደቂ ሓማሴን ውፃ እስኻ ውፃ ካብቲ ክስታይ ውፃ እሞ ከም ሰብካ ሁን ተረዲካ ኣሎ ሰብ እንደ ይወል ኣብ ናትና ሕብረተሰብ ኣብ ኩሉ ማለት ኤርትራዊ እንድሕር ስቂልካዮ ኣብ ርእሲኻ ይትሸይን ብራዘር ኣነ ግልፂ ገይረ ክነግረኩም ኣብ ርእሲኻ ኣብዚኣ ይሸነልካ ኣብ ርእሲኻ ይሸነልካ በሎ ኣነ ጣጣ ይብለይን ባይዘው ምሕረት ይብለይን ንማንም ይኹን ንማንም ብፍላይ እንድሕር በዚሁ ብኤርትራ ሓስብ እንድሕር ብሰራ ኢሉ መፂን ግን እጎምዶ ትጎመድ ሓፍተቡ ጉዳይ ኣይኮነና ማንም ይኹን ማንም ተወድያ ስለዚ ሕጂ ግን ንዓኹም ይመልክኹም ኣለዉ ነትዮም ደቂ ሓማሴን እዚኦም ደቂ ኣኩሉ ግዜ ግልፂ ገይረ ይግዛር ራዩ ከምዚ ዓይነት ብድዐ ከምዚ ዓይነት ክስታይ ራዩ ከም ዝተረኣይ ራዩ ኣትዘምረካ ማለት ራዩ ንውጭሲ ዋ መንግስቲ ሰማይ የዋርሶ ክሰትሮ እዩ ዘለካ እንታይ ኮይኑ ድስተር እንታይ ኮይኑ ድስተር ጅግና እንዲሁ ሃገር ኣምፅኡ እንዲ ተረባሪቡ እንዲ ንምንታይ ኢኻ ክነግረካ ሓንቲ መዓልቲ ደይተቃለስ ከላ ሃገርሲ ነቲ 30 ዓመት ዝተቃለሰስ ክትሓምዮ ኣንታ ድርባይ ዕውር ወዲ ሻር መጥቃ